أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. سبحان الله. سبحان الله. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. سبحان الله. سبحان الله ما شاء الله. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه أحسن. جميل جميل. ونصفه وثلثه طائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. مبادئ بلند سبحان الله. سبحان الله. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه أكرمك الله. أيدك الله. بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك إن ربك يعلم أنك
والله يقدر الليل علم أن لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من علم أن سيكون منكم مرضى والله يقدر الليل والنهار وعلم أن لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن ما شاء الله ما شاء الله. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله ما شاء الله ما شاء الله. واه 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 ما شاء الله. وآخرون يقاتلون في سبيل الله سبحان الله. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا الله أكرمك الله أيدك الله بارك الله في صوتك. الله وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا
واستغفر الله واستغفر الله ما شاء الله وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم. واستغفر الله إن الله غفور رحيم. صدق الله